عليكم، انا عباس الركاب اللي هسه نزلوا طفل مراهق وشايل سلاح، ابن فلان ابن فلان. والله ما اعرف انه انا ابوي شهيد مات من 2014. زين، والسلاح اللي كنت شايله انا السلاح كان سلاح عادي، يعني هو ابو الصجم. اعتذار للدولة وأقدم اعتذار للشعب، وأنا كلش آسف وهاي غلطة وأنا أعترف بغلطتي. ماكو أحد ما يغلط، وأنا طفل واحد واحد كانت بوقتها وكلها متونسة. يعني أنا من أشوف أحد متونس لازم يعني واحد يشاركته طبعا. يعني اليوم إذا أنت طفل وتشوف أحد متونس طبعا راح تتونس وياه، إذا أنت عايش ما عايش حياة حلوة مثل العالم. فيني من اجوع وهذول وراي. اسمع اسمع اسمع، جوعان جوعان، ريزو ريزو، ما اريد كباب، اريد ريزو.